انا كان سوء تفاهم، انا كنت مريض هذيك période لعبنا مع بارادو، عندي l'entraîneur قال لي voilà نبريباريك ماتش تاع مولوديا اللي طحنا فيه 5-0، قال لي بريباريك ماتش تاع مولوديا. انا قلت له voilà ماشي راه زعما رحت معاه بعيد ولا، قلت له bon courage منا شغل هذا choix تاعو. من بعد غدوه من داك درنا la reprise parce que لعبوا بالثلاث وبالحد، درنا la reprise تما باربعة، بقيت انا ندرب normal ما كان حتى مشكل. الخميس شغل بيكاني ظهري، رحت انا normal ماشي زعما قال كي تكلاب ضربه واحدة، رحت هضرت مع ال kiné اللي نحيي بالمناسبة اللي كان وقف معايا تما، رحت هضرت معاه قلت له بلي هضر مع l'entraîneur parce que راهم دايرني في التخطيط تاعو بلي نلعب مع مولودي انايا، قلت له يا ودي غير هضر معاه قول له ما رانيش واجد 100%. راح هضر معاه وانا كنت تما قاعد شفت la séance كان خلاصت. بعد جا الطبيب، جا الطبيب قال لي هكا بنيتو، قال لي واش عندك منا احنا برا شي زعما قال في ال cabine ولا تاع l'équipe، قال لي واش عندك؟ قلت له عندي شوية سطر في ظهري وين ما قدرت زعما نونطريني اليوم. الطبيب شغل على حساب واش فهمته انا فهم بلي راني نكذب. راك تبيس بالعامية باش راك تبيس، فهم بلي parce que ما لعبتش مع البارادو وزعبت وراك تبيس. voilà دوكا ما كاينش منها، دوكا هنا لاعبين وكانوا يلعبوا دوكا ما كاينش منها. زعما نقول par exemple عمور يجي عندك مدرب يقول لك زعما بلي ماتش راح تلعب، كي ما تكونش مضران مضران ما تقدرش زعما تكيتي هذاك الماتش، لازم تلعب même si تكون زعما عندك شوية. انا ما قدرتش، كنت honnête انت. voilà انا كنت صافي ماشي زعما خدعت ولا. وهضرت مع الطبيب، الطبيب قال لي ما ديريش مشكل، قال لي ما ديريش مشكل مع الاخر، وانا normal قلت له وديني نقول بلي ما نقول مانيش قادر، مانيش قادر مانيش قادر même pas نلعب كيما كان الحال. قلت له voilà باش نروح نداوي. انا الغلطة اللي درتها هي انه ما اتصلتش انا، ما رحتش انا زعما بروحي، ما رحتش انا الادارة، ما طلبتش منهم باش نروح نداوي برا l'équipe. انا هي الغلطة اللي درتها واللي صارت على جال هاد الغوغه هذيك الحيلوله كامل والقيل والقال وكل واحد كيفاش كان يهضر، غادي يقول لك راح يسرحوا، وغادي يقول لك حب يروح ويدير فيها بنعاني من هو مشكل. انا راح داويت هذه صحتي. هما هاد الخطار الاخرى قالوا لي باللي la décision finale راح يديها في mon entraîneur، وانا je pense ما عنديش مشكل مع l'entraîneur، على بالي باللي ما المدرب يهضر عليا غير في الخير و jamais كان عندي معاه مشكل. رئيس ملال ما تكلمتش معاه كامل؟ non ما هضرتش معاه، يعني ما تلاقيتش به، ما كانش عندك الحظ. شكون اللي quitter équipe راهي مكلاسيه premier، وزيد شكون شبيبة القبائل بالجمهور تاعها ومن تروح تكيتي انت، ما نروحش. لاعبين كبار هنايا يقدروا يقولوها ما تقدرش تلعب عام كامل مع les espoirs، pas possible. عندي دوك هذا القرار تاعهم، انا راني عندي contrat لازم نشرف العقد تاعي، الله غالب شغل هما هبطوني كيما قال لك عمار بلي صرا voilà صرات العشاء ومن ما تفاهمش مع الطبيب ومنا شغل الوضعية اللي نتحملها انا، شغل هذا شنو واحد ما يحس بها à part انا. واش راح ندير؟ لا طولت انا كيما نقول ماني تحت خدمة الله غالب زعما نريح مع les espoirs، نطلع مع les seniors، انا toujours نكون واجد. l'essentiel حاجة نتمنى من ربي برك يمد لي صاحبي برك ان شاء الله. انا وجاي ما نخاف من حتى حاجة، صاحبي القسمي محمد السعيد سكري زوج.